بوران عايش؟ الصدمة دي قلبت الدنيا بعد أول إعلان من الجزء الثاني لمسلسل المدينة البعيدة. الإعلان كشف مشاهد نارية، وأقواها لحظة طعن شيهان لأخوه بوران. مشهد لو اتعرض هيكون من أقوى اللحظات اللي الجمهور هيستناها. وكمان ظهر مشهد لبوران وهو بيخطف عالية من القصر. بس السؤال، هل شيهان فعلاً هيوصل لطعن بوران؟ ولا التسريبات دي مجرد تمويه؟ الموسم ده شكله داخل ينافس بقوة في تركيا والوطن العربي كله. لكن اللي محير الكل، هل فعلاً بوران عايش؟ وإيه حكاية الشخصية الجديدة اللي ظهرت فجأة في الإعلان؟ هل ليها علاقة بخطة انتقام أجمل اللي لسه بتبدأ؟ رجوع عالية مع شيهان القصر هيفاجئ الكل، والمرة دي هيعلنوا قصة حبهم في وش الجميع. لكن لو بوران رجع من الموت، هل هيكون العائق الأكبر قدام حبهم؟ كمان إيه رد فعل الناس اللي حواليهم أول ما يعرفوا إن بوران لسه عايش؟ وإيه اللي هيحصل بعد انضمام شخصيات جديدة للمسلسل؟ ومن بينهم عائلة عالية اللي ممكن تغير كل حاجة. تابعوا معايا للنهاية عشان نكتشف مع بعض، هل عودة بوران حقيقة ولا مجرد كذبة كبيرة؟ استعدوا لمفاجآت نار في الموسم الجديد، ويلا نبدأ أول وأقوى تحليل للجزء الثاني من مسلسل المدينة البعيدة. قبل ما نبدأ، عندكم دقيقة؟ لو لسه مش مشتركين في القناة، يلا اشتركوا دلوقتي وفعلوا الجرس علشان ما يفوتكمش كل جديد، واعملوا لايك لو الفيديو عجبكم. الفيديو النهاردة مليان أحداث مش هتصدقوها، أسرار هتتكشف، وتطورات هتخليكم في حالة صدمة. تابعوا التحليل معانا للنهاية علشان ما يفوتكمش أي تفاصيل، واكتبوا لنا رأيكم في الكومنتات، عايزين نسمع أفكاركم. يلا بينا نبدأ. رجعت لكم مرة تانية عشان أشارك معاكم أهم الأخبار والتسريبات عن الموسم الثاني من مسلسل المدينة البعيدة. وأول خبر معانا النهاردة هو موعد عرض المسلسل، واللي كتير منكم كان مستني يعرفه. أخيراً الحلقة الأولى هتتعرض يوم 15 من سبتمبر، يعني خلاص هنكون قدام واحد من أقوى وأجمل مسلسلات السيزون. كلنا مستعدين بحماس، بس المفاجآت لسه مخلصتش. المفاجأة الكبيرة إن عالية وشيهان هيرجعوا القصر مع بعض بعد اعتراف شيهان بحبه لعالية. ورغم كل المخاطر اللي هتقابلهم، شيهان قرر إنه يعمل المستحيل عشان يحميها. ورجوعهم القصر هيكون صدمة للجميع، خصوصاً لما يعلنوا حبهم قدام الكل من غير خوف. لكن الصدمة الأقوى هتكون عند صداقات ومينا اللي مش عايزين قصة الحب دي تكمل بأي شكل. وهنا بيجي السؤال اللي محير الكل، مين الست اللي ظهرت فجأة في الإعلان؟ وهل فعلاً بوران عايش ورجع من جديد؟ تابعوا معايا للنهاية عشان تعرفوا المفاجأة اللي هتغير كل أحداث الموسم. من الأحداث اللي هتكون قوية جداً في الموسم الثاني هي خروج أجمل من السجن. المرة دي وجوده هيكون مختلف تماماً عن الموسم الأول، لأنه مش هيبقى محبوس في مشاهد محدودة، لكن العكس، هنشوفه في مشاهد كتير ومحورية. الجزء ده هيكشف أسرار كبيرة عن شخصية أجمل، وعن علاقته بصداقات اللي لسه غامضة قدامنا. وقصة انتقامه باين إنها مش هتنتهي بسهولة، بالعكس شكلها هتكون أخطر وأعنف من أي وقت فات. والصدمة الأكبر هتكون لما يعرف إن دينيز هو حفيده. المعلومة دي لوحدها هتغير مسار الأحداث كلها، وهتخلي انتقامه ياخد شكل تاني تماماً. من الأخبار المهمة عن الموسم الثاني لمسلسل المدينة البعيدة هي انضمام شخصيات جديدة، وكمان تغييرات في طاقم العمل. للأسف الممثلة اللي كانت بتقوم بدور أومو انفصلت عن المسلسل بسبب ظروف عائلية، لكن الشركة اختارت بأنو فوتوغان عشان تقدم دور أومو الجديد في مسلسل أوزاك شهير. وده خلى الكل مستني يشوف إزاي هيتغير شكل الشخصية في الموسم الجديد. كمان في ممثلة جديدة انضمت للمسلسل. في البداية الكل افتكر إنها هتجسد دور مريم حبيبة شيهان، لكن بعد الإعلان اتضح إنها مش مريم، وإن ليها دور تاني مختلف تماماً. الأسئلة دلوقتي، هل هتكون زوجة بوران؟ ولا ليها علاقة غامضة بالعيلة نفسها؟ الموضوع مفتوح على احتمالات كتير، وده اللي زود حماس الجمهور. أما عن بوران، الأخبار أكدت رجوعه بالفعل للمسلسل. الممثل بوران البورا انضم كضيف شرف، وهيظهر في مشاهد فلاش باك. والمفاجأة إن المشاهد دي هتكشف أسرار جديدة عن ماضي بوران وعلاقاته اللي محدش كان يعرف عنها حاجة. وده معناه إننا قدام أحداث قوية ومفاجآت هتغير مسار القصة كلها. أما عن أحدث التسريبات من موقع التصوير، فالكل اتكلم عن المشهد اللي بيظهر فيه بوران،
وهو بيخطف عاليا من القصر. المشهد بيكشف خوف عاليا الشديد من بوران، وهي بتنادي على جيهان عشان يلحقها وينقذها. جيهان بيجري وراهم وبيتصدى لبوران، وفي وسط الذهول اللي عاشته عاليا وجيهان بوران بيتصاب. لكن المفاجأة الأكبر جت من تسريبات مشهد تاني، واللي بيجمع عاليا وجيهان وبوران، وفجأة بنشوف جيهان بيطعن بوران. المشهد صادم جداً، والكل افتكر إن ده تأكيد على إن بوران رجع للحياة. لكن الحقيقة أعمق من كده بكتير، لأن المشهد ده في الواقع كابوس بيعيشه جيهان. هو مجرد تجسيد لعقله الباطن وتأنيب الضمير اللي بيطارده، لأنه حب زوجة أخوه، وده الإحساس اللي هيلازمه طول الوقت، إحساس إنه خان وطعن أخوه. أنا شايفة إن المشهد ده مش مجرد كابوس، لكنه خطوة مهمة في كشف الصراع النفسي اللي جوه جيهان. الخيانة هنا مش فعل، لكنها شعور، وده اللي بيخليه يتألم ويعيش بعذاب داخلي. واللي يخليني متشوقة أكتر هو رد فعل جيهان بعد الكابوس ده. هل هيبعد عن عالية ويحاول يتجنبها عشان يخفف إحساسه بالذنب؟ ولا هيتمسك بيها أكتر ويواجه خوفه عشان ما يضيعهاش؟ كمان رد فعل عالية هيكون محوري. واضح إنها هتكون السبب اللي يصحيه من الكابوس، وهتسمع صراخه والكلام اللي بيقوله. هل هتساعد جيهان يتجاوز محنته دي؟ ولا ممكن تتراجع وتبعد بسبب الصدمة؟ أنا واثقة إن الكاتبة جوليزار هتبدع في الجزء ده بالذات. قوة السيناريو النفسي هتظهر بشكل كبير، واللي هيدينا مشاهد مليانة مفاجآت وصراعات داخلية. وفي نفس الوقت، مع كل عقبة بتتحط قدام جيهان وعالية، هتلاقي قصادها مشاهد رومانسية مليانة سحر وجمال هتخلي الجمهور يعيش معاهم أكتر. أما عن الإعلان الأول لمسلسل المدينة البعيدة، فزي ما شفنا في مشهد زيارة جيهان وعالية لقبر بوران. اللحظة دي مهمة جداً، لأن جيهان لأول مرة بيواجه مشاعره وبيعترف إنه بيحب عالية، وبيوعد إنه هيحافظ عليها مهما حصل. المشهد ده واضح إنه جاي بعد الكابوس اللي شافه جيهان عن بوران، واللي خلاه يحس بتأنيب ضمير رهيب، فقرر يروح القبر مع عالية عشان يواجه الحقيقة. لكن المفاجأة اللي هزت الكل كانت ظهور ست عند القبر وهي بتقول: ده قبر جوزي. هنا الأسئلة بدأت تتفتح. هل فعلاً بوران كان جوزها؟ ولا القبر مش بتاع بوران أصلاً ومدفون في شخص تاني؟ من تحليلي للأحداث، عندنا احتمالين كبار. السيناريو الأول إن الست دي فعلاً زوجة بوران ومتجوزها بالسر من زمان، وبعد ما هرب من ماردين اتقابل مع عالية واتجوزها، وده معناه إن حياة بوران مليانة أسرار محدش كان يعرفها، والأسرار دي هتنفجر في الموسم التاني. إما عن السيناريو التاني إن الموضوع كله خطة من صداقات. الست دي أصلاً ليها معرفة قديمة بيها، واتفقت معاها إنها تظهر قدام جيهان وعالية وتقول إن ده قبر جوزها عشان توهمهم إن بوران لسه عايش. الهدف هنا واضح، صداقات عايزة تبعد جيهان عن عالية وتكسر علاقتهم اللي بدأت تبان للجميع. ولما عالية ترجع القصر وجيهان يعترف قدام الكل بحبه ليها، صداقات هتكون عايزة توقف العلاقة دي بأي شكل، والطريقة الوحيدة قدامها إنها توهم الجميع إن بوران لسه حي وممكن يرجع في أي وقت. السؤال دلوقتي، أي سيناريو فيهم الأقرب للحقيقة؟ هل فعلاً بوران عنده ماضي مخفي، ولا دي مجرد لعبة نفسية من صداقات عشان تدمر علاقة جيهان وعالية؟ استنوا الحلقة الأولى عشان نشوف المفاجآت اللي بتحضرها جوليزار، وأنا هشارككم أول بأول كل الأخبار الجديدة والتسريبات الحصرية عن الموسم الثاني. أشوفكم في الفيديو الجاي. سلام.